الحياة ايه من غير تغيير؟ هتوصل لفين من غير ما تتطور؟ مرتاح وانت في مكانك ولا دايما عايز اكتر؟ انت انهي نوع من الناس؟ عايش عشان تشتغل ولا شغال عشان تعيش؟ بتحلم توصل لأماكن محدش وصل لها ولا مكانك كفاية بالنسبة لك؟ ما انت يا اما انسان عادي يا بتدور على اللي مش عادي. ممكن تكون شايف ان ده الآخر او عارف ان مفيش آخر. المهم ان حياتك مشوار، انت بطل قصته.